هنتكلم النهارده عن مصطلح غريب شوية، بس في نفس الوقت مهم جدا. احنا اتعودنا لما نيجي نوصف مشكلة بنقول ايه؟ مشكلة سهلة، مشكلة بسيطة، ولو هي عاملة قلق بنقول مشكلة صعبة، مشكلة معقدة، مشكلة ملهاش حل. بس هل فعلا في مشاكل ملهاش حل؟ كلامنا النهارده عن المشاكل اللي ملهاش حل واللي بتتوصف في علم الإدارة بإنها wicked problems. بس قبل ما نبدأ ما تنسوش تعملوا شير ولايك وسبسكرايب وتشغلوا جرس التنبيهات عشان يجيلكم الحلقات أول بأول. يلا بينا نكمل الحلقة. إيه بقى الويكد بروبلمز دي؟ ده مصطلح تم طرحه سنة 67 على إيد العالم شارلز ويست تشيرشمان، أستاذ إدارة الأعمال بجامعة كاليفورنيا. الويكد بروبلمز مصطلح يطلق على المشاكل اللي فعلا ملهاش حل، وده لأسباب كتيرة، من ضمنها إن أسباب المشاكل دي مش واضحة أو مش كاملة أو متغيرة، وكمان أصحاب المصالح المتعارضة للمشكلة دي لهم آراء مختلفة ومتعارضة، وبالتالي ملهاش حل واحد. دماغكم لفت؟ الموضوع بقى صعب؟ طب خليني أديكم أمثلة عن المشاكل دي واللي بينطبق عليها الوصف ده. من الأمثلة الكلاسيكية للويكد بروبلمز هي المشاكل المتعلقة بالاقتصاد والسياسة والمجتمع وكمان البيئة، واللي حلها ما بيعتمدش على مجهود شخص واحد بعينه، بل على تكاتف مجموعة ضخمة من الناس اللي لازم تغير المايند سيت والبيهيفير بتاعها عشان المشاكل دي تتحل. من المشاكل المشهورة للويكد بروبلمز التغير المناخي، ومشاكل الاحتباس الحراري، الإيدز ومشاكل الصحة، العدالة الاجتماعية، العنصرية، تهريب البشر، الهجرة، الإرهاب، الفقر، المخلفات، القرصنة الإلكترونية، وغيرها كتير من المشاكل. ومؤخرا مصطلح الويكد بروبلمز خرج من نطاق المشاكل دي ودخل في حيز مشاكل المانجمنت، الاستراتيجي، الديسيشن ميكنج والسبلاي تشين. طيب خلينا نفهم الأول ليه الويكد بروبلمز دي ملهاش حل. رقم واحد، اللي ملهاش تعريف واضح وثابت. رقم اتنين، ممكن يتم وصفها وشرحها بأكتر من طريقة، وتختلف الحلول المقترحة بناء على التفسير المطروح للمشكلة. رقم ثلاثة، إن المشكلة مش هتتفهم أصلاً بالوجه الصحيح إلا بعد إيجاد مقترحات لحلولها. رقم أربعة، إن الويكد بروبلم مشكلة مستمرة وملهاش نهاية. رقم خمسة، إن حلولها مش صح أو غلط، يعني ما ينفعش نوصف الحل إنه حل صح أو غلط، لكن ممكن نوصفه بإنه أحسن أو أسوأ. رقم ستة، إن حل المشكلة ما تقدرش تختبره أو تجربه، أنت بتنفذه وأنت وحظك. رقم سبعة، ملهاش حل محتمل أو يمكن وصفه بشكل كامل، ولا حتى مجموعة من الحلول المؤكدة لحل المشكلة. رقم 8، كل ويكد بروبلم متفردة يونيك وملهاش مثيل. رقم 9، نتيجة تعارض الحلول المقترحة مع كل الستيك هولدرز المتأثرين بالمشكلة دي في أي حل مقترح بيؤدي لمشكلة تانية. رقم 10، مع وجود كل الظروف المحيطة بالويكد بروبلمز مازال المسؤول عن اتخاذ القرار لحل المشاكل دي هيبقى ملوش الحق انه يخطئ، والمجتمع كله هيحاسبه عن نتيجة قراراته او الحلول اللي بيضعها لحل المشكلة دي. طب الويكد بروبلمز، المشاكل اللي ملهاش حل دي، نتعامل معاها ازاي؟ في معايير واستراتيجيات مختلفة للتعامل مع المشاكل دي، من ضمنها authoritative method، واللي معناها نضع اتخاذ القرار في ايد مجموعة قليلة جدا من الستيك هولدرز. ندي مثال، عندك مشكلة مثلا زي الإسكان، اللي بيحصل بيتم تعيين وزير أو مسؤول في منصب قيادي، هو وظيفته وضع حلول للمشكلة دي. في نفس الوقت الوزير أو المسؤول ده بيحس بالسعادة، ليه؟ إنه بيبقى عنده الباور، بيبقى عنده المنصب أو البوزيشن اللي كان بيحلم بيه. وفي نفس الوقت ده بيدي نوع من أنواع الراحة لكل الستيك هولدرز أو الموظفين اللي تحتيه، لأن هم ما بقوش ريسبونسبل أو محدش بيحاسبهم على القرارات اللي بيتخذها. ولو القرارات اللي اتخذها أو الحلول اللي اقترحها ما نجحتش بيبقى هو المسؤول، أو بمعنى صح بيشيل هو الليلة. تبدأ رحلة البحث عن بديل ليه، مشكلة ما بتخلص، دايرة ملهاش أول من آخر، لأن الويكد بروبلمز مرتبطة بأبعاد ومشاكل تانية، فمستحيل تفكر في حلها من غير ما تفكر في حلول المشاكل المرتبطة بيها. زي مثلا مشكلة الإسكان مرتبطة بإيه؟ بسوق العمالة وارتفاع الأسعار ومشاكل الإنتاج والاستثمار وغيرها من المشاكل التانية. تعالوا ندي أمثلة للويكد بروبلمز في السبلاي تشين. زيادة تكاليف عمليات السبلاي تشين بداية من شراء المادة الخام لغاية توزيع المنتج النهائي للعميل. الكونسيومر بيهيفير والداينامكس في الديماند بتاعه، والطلبات المستمرة في تحسين الأداء والجودة والخدمة
وسرعة التوصيل. التحسين المستمر للكواليتي لازم يبقى فيه وجود لللونج تيرم كونتراكتس مع السبلايرز والكنترول الدائم لعمليات السبلاي تشين. الفلكتويشن المستمر للماركت ديماند وتأثيره على السبلاي تشين. الجاست ان تايم مانيفاكتشرنج وازاي تقدر تصنع وتوزع وتوصل للعميل قبل المنافسين بتوعك. التشالنج الرهيب في الانفنتوري مانجمنت والبالانس ما بين الافيلابيلتي للبرودكتس والكوستس في الوقت اللي انت محتاج المنتج بتاعك يبقى موجود في المخزن عشان العميل لو طلبه يبقى متوافر، وفي نفس الوقت انت محتاج تقلل الاوفر اول ستوك ليفل وتقلل السلو موفينج ايتمز. بالنسبه للنيو برودكتس ازاي تعمل بروتوتايب وتديفلوب المنتج بسرعه وتوصل للماركت اسرع من المنافسين بتوعك. المشاكل دي ما بتتحلش بالطريقه العاديه اللي هي الديفاين والميجر والاناليسيز والسولفنج البروبلم. المشاكل دي عشان تتحل لازم نفكر بشكل جديد عشان نوصل لحلول جديده. لازم يبقى فيه كولابوريشن وتكامل لوجهات النظر لكل الستيك هولدرز المرتبطين بالمشكله، وفي مشاركه فعليه منهم في اتخاذ القرار وايجاد حلول للمشكله، وان القرارات دي او الحلول دي ما تبقاش مرتبطه بشخص واحد، لا ده عمل التيم كله. لازم يبقى فيه كوميونيكيشن تواصل ما بين الافراد والشركات والهيئات المرتبطه بالمشكله. محتاجين ننفورس بعض الليدرشيب تولز عشان نقدر نواجه المشكله دي زي البارتنرشيب والنتوركينج، زي بعض التولز اللي بتقدمها اندستري 4.0 او ثوره الصناعه الرابعه اللي بتساعد لايجاد حلول سريعه للمشاكل دي، زي مثلا الماشين ليرنينج، الاوتوميشن الباورد باي ارتفيشال انتليجنس. ده ملخص بسيط عن الويكد بروبلمز. تشاركوا في الكومنتس عن المشاكل الصعبه او المستحيل حلها اللي بتقابلكم، واشوفكم على خير.